السلام عليكم احبتي في الله، ومساء الخير عليكم. ان شاء الله تكونوا لاباس. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله الكريم. اهلا بكم في قناتي، ونتشرف بزيارتكم كما العاده. ديما نفرح بالزيارة تاعي ولو يكونوا نسبه قليله. كل ما نحط ننزل فيديو يعني تكون المشاهدات فيه قليله، بصح ما عليهش الحمد لله. ونفرح بهذوك المشاهدين اللي يدخلوا ويشاهدوا لي الفيديوهات. مرحبا بكم ونتشرف بزيارتكم. واللي اول مره يزوروا قناتي اهلا بكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تعجبكم القناه، تشتركوا فيها وفعلوا الجرس حتى يصلكم كل جديد من قناتي في الايام القادمه باذن الله. في هذا الفيديو جبت لكم هذا الصابون، راح نتكلم لكم عليه. صابون ابو السعد، هو صابون بحليب الودعه، منتجات ابو السعد يعني كامل املاح. كامل يستعملوهم ومجربينهم الناس، وتلقاهم في الكوسميتيك والله يشكروا فيهم في المنتوجات الاخرين. المهم انا شريت هذا صابون ابو السعد وجربته. شريت صابون ابو السعد هذا بحليب الودعه وجربته، ورايحه نعطيكم رايي فيه بعد ما جربته. السعر نتاعو كذلك نقول، السعر تاعو ماشي غالي بزاف. على ما اظن ما شفيتش مليح بقداش شريته، 15,000 حاجه زين هكا. يعني ماشي غالي بزاف ومليح، يعني ماشي غالي بزاف. السعر تاعو كثر على 10,000 يعني. شريته عنده فتره طويله. آه، وانا كيما على بالكم كي نغسل غير خفيف خفيف، مره على مره برك نغسل بيه، يعني مش كل يوم نغسل بيه. شريته عنده فتره طويله وحبيت نهضر لكم عليه. كل مره نقول نحط فيديو عليه. اليوم وين كتب ربي وقلت لي لازم نحط كل ما نشوف الباكي يعني. آه نقول لازم نهضر عليه. هذا الصابون ونعطيكم رأيي فيه. قلت لكم انا غسلت به، وانا شحال من مره في الفيديوهات تاعي السابقه نقول لكم انا نغسل بصابون الطرف، صابون الحجره. يعني صابون الحجره هو اللي نغسل به، انا اللي نحب نغسل به. الصوابين كامل الاخرين نخاف منهم. اذا غسلت بهم نغسل غسله خفيفه فقط، يعني غسله بهم وحده. يعني ما نحبش نغسل بيهم، نغسل غير بصابون الطرف، وثاني نغسل غير مسحه خفيفه، غسله خفيفه. ما نغسلش هذاك الغسيل. يعني لابو ديما نقول لكم انا في رايي يعني، وكذلك خبراء التجميل يقول لك يعني ما تضغطيش على البشره بزاف نتاعك. كي تغسليها غسليها برفق يعني، وغسليها غير بشويه بشويه. يعني باش يعني ما تكونش عندك، يعني تساعدي بشرتك شويه باه ما تكونش عندك التجاعيد، يعني به يعني تتفاداي التجاعيد هذوك شويه. صح، يعني السن اللي يلحق فيه الانسان راح تكون عنده تجاعيد، راح تبدل البشره تاعو، لكن الوقايه يعني الاهتمام بالبشره ثاني راح ينقص هذوك التجاعيد، ينقص الاثار هذيك كامل اللي تكون على البشره. يعني كي تهتمي بالبشره تاعك مش كيف كيما تهتميش بيها. يعني صح السن، يعني الانسان كي يكبر البشره تاعو تتبدل، لكن الاهتمام راح ينقص هذاك شويه التجاعيد، وينقص التاثيرات هذيك تاع السن اللي تكون في البشره. المهم نعطيكم رايي في هذا الصابون ابو السعد. غسلت به، يشد البشره. هو حاطينه هنا للتبييض البشره وغلق المسام. انا كي غسلت به تحسي البشره تاعك مشدوده ويغلق المسام. يعني بعد فتره يعني باش يغلق لك المسام، باه نقول لك انا غسل به ديما باش هذا النتيجه انا ما شفتهاش. لكن التبييض صح يرطب، والترطيب تحسي البشره تاعك رطبه كي تغسلي به. انا قلت لكم نغسل غير بغسله خفيفه، ما نكثرش على لابو تاعي، غير بشويه برك. يعني حسيته مليح وحسيته يبيض. يعني من الغسلات الاولين اللي غسلت به حسيته يبيض ويفتح البشره، ما يخليهاش كما كانت. ويقعد هذاك التفتيح، النظافه للبشره هذيك بعد ما تغسلي به تحسيها مازالت. يعني ماشي كاين صوابن اخرين انا ما نستعملهمش، بصح كي اذا استعملت صابون من انواع الاخرين كي نغسل به في هذيك الساعه يكون وجهي ابيض، ومن بعد يولي البشره تاعك شويه تميل للاصفرار او
اللون يعني يتغير اللون تاعو، تحسي الوجه تاعك تبدل اللون تاعو. يعني على هذه ما نحبش انا نغسل بالصوابين كامل، نغسل غير بصابون الطرف، يعني هو اللي يكون ناتورال ما فيهش حوايج زايدين. كيما هذا ابو سعد صابون الودعه، آه مليح، انا ننصحكم به، عجبني قلت لكم يبيض ويصفي، تحسي البشرة تاعك رطبة، ويخليك نعومة هكا في البشرة تاعك، ويبيض ويعمل على شد البشرة. بالنسبة لي حابين يغسلوا بصابون يشد البشرة، هذا الصابون سبيسيال يشد لك البشرة ويخفف التجاعيد، يعني اللي تكمل تغسل به هو يخفف التجاعيد. قلت لكم انا الصوابن هادو نغسل بهم بصح ما نكثرش بزاف، كيما تشوفوا راني غير نهزو هكا نمروا على البشره تاعي شويه ونشلل، ما نكثرش بزاف. لكن عجبني صراحه، عجبني، خفت منه في الاول بصح عجبني. كما راني نهضر ونعاود ديما، قلت لكم انا نغسل بصابون الظرف، يعني هو مره على مره برك، يعني مرات قليله باش نغسل به. المهم انا ننصحكم به، اللي حابه التجاعيد ينقصوا لها، واللي حابه البشره تحسها مشدوده، وللبياض والترطيب، والله صابون الودعه هذا بالحليب، الودعه روعه روعه، هايل بزاف، وماشي خساره فيه كي تجربيه. جربوه وما تخافوش منه، ما عندوش يعني، اكيد يعني كي تغسلي به كل يوم، هذه نصيحه لكل اخت، يعني البشره تاعها تكون حساسه ورقيقه. كاينين البشره تاعهم اللي رقيقه وحساسه، وكاينين اللي عندهم البشره تاعهم خشينه وما تتاثرش بالصوابن بزاف. انا كيما البشره تاعي تتاثر بالصوابن، اذا غسلت كل يوم بالصابون راح نقضي على الوجه نتاعي، البشره تاعي راح نفسدها نهائيا. يعني ما نستعملش الصوابن كل يوم، انا ما نستعملش ولو صابون الطرف، وما نستعملوش كل يوم. هذه نصيحة مني ليكم، ولو تستعملي هذا الصابون ويعجبك ما تبقايش تغسلي به كل يوم، راح تفسدي البشرة تاعك. مش كل يوم، نهار بنهار، يومين بيوم، نهار ويومين ما تغسليش بيهم، بعد زيدي ولا نهار بنهار. المهم اللي تكون بشرته محسسه، واللي تكون بشرته مش حساسه تقدري تغسلي بيه حتى تشوفي النتيجه. وبالنسبه اللي عندهم الدسه وعندهم البقع الداكنه في البشره نتاعهم، هذا صابون السعد يقضي عليها نهائيا. هذه مليح للدسه، ومليح كاين اللي جربوه وقالوا لي عليه باللي جربوه وللدسه.